اللي غادي نعاودها، ماشي كنفتخر بها ولا راه ندمت، فهمتي؟ ندمت على هادشي اللي درت بزاف. دوزت 12 عام و4 شهور في الحبس، في الحياة ديالي ضيعتها غير هكا، فهمتي؟ وندمت، وهذه غير عيب الناس اللي هما عندك كيديروا بحالي ولا، حيت ندمت بزاف، فهمتي؟ خسرت بزاف د الحاجات في الحياة ديالي، والله خسرت بزاف. على بركة الله نبداو اخي عبد الرحمن. واه مرحبا. المهم هذه كنت في ورزات، كنت كنقرا هكا وطلعت لي القراية في الراس. قلت للوالده غنطلع نمشي للدار البيضاء، نمشي نخدم. هذه مشيت للدار البيضاء، خدمت في واحد المحلبه هكا، وعاوتاني خدمت في واحد الشركة وشفت الناس كيحرقوا، ومشيت انا جربت باغي نحرق وشدوني ما خدمت تما. قلت للوالده غنطلع لطنجه نمشي نحرق. مشيت لطنجه، بديت كنتبع هذوك الموسخين كيحرقوا هكا، كنتبعهم فين ما كيركبوا كنركب، كيشدوني مخزن طنجه كيطلقوني هكا. وشوية كنلقى واحد البلاصة واعرة كنجبدها لراسي، كنجبد راسي ديك الضربة كنضرب فيها، دوزتني لل bateau، دوزتني للخزيرات، الخزيرات هبط مشيت للشارع، دار فيا واحد السيد ال plaisir، دار فيا الخير، قال لي جي لهنا، داني للقهوة وكلني شربني مسكين، شري لي حوايج. قال لي منين انت؟ قلت لي ورزات. قال لي انا نركبك الارميريه، كاين صحاب ورزات البلاد ديالكم عندكم تما. قلت له الله يرحم الوالدين. ركبت في ال car، شفت واحد السيد تما في ال car، هضرت مع صحابني يشلح وهو لقيته باش يشلح. قلت له يلاه جيت حارق، راك من واحد السيد دار فيا الخير مسكين هكا، بغيت نمشي عند صحاب بلادي. قال لك هبط في ليخيدو. هبطت في ليخيدو لقيت الخطافات تما هكا، سولتهم، قلت لهم انا مورزاد عفاكم شي ولد بلادي هكا. قالوا لي راه واحد مول المكزاره راه من البلاد ديالكم سميتو الحسن. مشيت عنده، السلام عليكم وعليكم السلام هكا، مسكين دار فيا الخير هذاك السيد الحسن، ولا مسكين المغرب حتى هو، ودار فيا الخير، داني للدار عنده 3 ايام، 3 ايام، وصدقوا شي ولاد بلاد حتى هما قراب لعنده بزاف، كيقولوا جا عندك واحد الشلاح من البلاد هكا، جيبوا لعندنا يخدموا. داونا البناطر عندهم وكنتبعوهم هكا، كنخدم معاهم شي كدا 20 يوم هكا، ريحت معاهم. الفلاحة؟ واه الفلاحة، واه في المناظر الارميريه في ليخيدو، قريبه الارميريه. وليخيدو كاين واحد ال pueblo تما سميتو سان اغوستين، تما بالضبط فين كاين سان اغوستين. المهم وديك كدا 20 يوم هذيك الخدمة كنقول لهم شحال كتشدوا؟ 30 الاورو. قلت لهم 30 الاورو كنت كنشدها غير في الافلام في ورزات، كنت كنشد 18 الاورو في الافلام في ورزات في العطلات. قلت لهم شوفوا واش عندكم، قلت لهم واش عندكم شي حراقه باش نجيبهم لكم من المغرب؟ وصدقوا قالوا لي كيفاش كتجيب الحراقه؟ كيفاش غادي يلاه جيتي حرق وغادي تجيب الحراقه؟ هما ينوضوا عيطوا للحسن اللي هو دار فيا الخير، داني للدار عنده 3 ايام، وقالوا لي كيفاش هذا عبد الرحيم هذا جا قال لك يلاه جا من المغرب قال لك غادي يجيب الحراقه هكا. قلت له واه. قالوا لي قال لهم الحسن جيبوا لعندي. ومشيت داوني لعنده، هو يجلسني الحسن، جلسنا هكا، كيقول لي كيفاش عبد الرحيم غتجيب الحراقه هكا يلاه جيتي، كيفاش غتبدا تجيب الحراقه من المغرب؟ قلت لي انت ماشي شغلك، انت غير جيب لي السيد لطنجه، انا غنهبط من هنا لطنجه، ديك الساعة هناك ربي نجيبو عندك حتى لهنا، نجيبو لك حتى لهنايا. واخا OK، اسمح لي قاطعتك، واش انت جيتي من المغرب بالفكرة انك باغي تطلع هنا باش تبقى تجيب الناس، ولا كيفاش طلعت هذيك الفكرة؟ لا هادشي اللي بغينا نعرف. انا جيت باغي ندوز بالحق، فاش جيت لديك الفلاحة كيشدوا ديك 30 الاورو وهي تضرب لي في الراس، جابها لي ربي الراس ديالك، فهمتي؟ ماشي شي واحد قال لي تجيب الحراقه، غير جابها لي غير واش الشيطان واش ربي واش الله اعلم يا خويا، والله الله اعلم. جات لي الراس ديالك، واش فهمتي؟ قلت ديك البلاصة فين جيت انا علاش ما كانت الجوج، علاش ما نجيب فيها واحد اخر ديك البلاصة، فهمتي؟ فالكاميو في الراس ديالو، حيت عييت ما نضرب في اللور الكاميو، يشدوني مخزن طنجه الخزيرات هادي، طلاق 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 طلاق، صيفط طلاق صيفط طلاق، حتى دزت لهم ديك البلاصة غير بالكرة هادي، الكره هادي درتهم تحت الراس الكاميو. هذيك ماشي كنشجع شي واحد يديرها، هذيك راه بنادم راه الموت، هذيك ما خصوش يديرها بنادم. تقدر تعاودنا اخويا عبد الرحمن؟ حنا يعني كنعاودوا نقولها مرة اخرى، هادشي اللي كنقول للاخ عبد الرحمن راه ماشي كنفتخر باش ديروه. علاش؟ حيت هادشي هذا صافي تحرقت هاد البلاصة هادي، تحرقات يعني شوية فيها هذا ال risque. اخي عبد الرحمن تقدر تعاودنا يعني كيفاش هاد الطريقة، كيفاش كدير بالضبط، يعني كيفاش تحت الراس الكاميون؟ كيفاش تحت الراس الكاميون كنهز الكره هادي، مع كاينين الريزيرفوارات هكا، وكاين الكارده، والكارده الارض direct، وكاين الريزيرفوارات في الجناب، وهذيك الريزيرفوارات في الجناب راه مغطين الكاميون على برا، راه الكارده راه مهزوزة للفوق، مهزوزة على الريزيرفوارات، وكيكونوا الكابليات تحت الكارده. كنعقد القنبه في دوك الكابليات والتقابي، كنعقدهم كندوزها تحت الكارده، وعاوتاني نعقدها عاوتاني في جهة اخرى، وكندير واحد الكورده هنا، واحد الكورده هنا كتنعس فيها، واه باش كنعس هوك، واخا يتخشى معايا واحد هكا نكون هوك مستفين انا وياه، يشد حتى هو نشدو نحطو رجلينا هوك، واحد الكورده هنا واحد الكورده هنا، وقاسي مع راسنا. يعني هاد الطريقة اللي اكتشفتيها انت وجيتي بها. لاحظتي انه ممكن يكون جوج الناس يجوا فيها ماشي غير واحد. نكون انا عاد ولا نقول انا وواحد اخر. فوقاش هادشي تقريبا كان باش حركتي نتايا وباش جاتك الفكرة؟ هذه 2002. 2002. 2002. تقريبا 23 عام دابا. 23 واه. اخي عبد الرحمن كملنا اخي عبد الرحمن. المهم وحسن في الدار قال لي كيفاش غتبدا تجيب الحراقه انت يلاه جاي حارق؟ قلت ليه ما يمكن، قلت ليه ما تخممش، قلت ليه غير جيب لي السيل لطنجه وديك الساعات انا غنهبط من هنا ونتلاقى معاه ونجيبو لك كون هاني. قال لي واش شحال نعطيك هذه؟ قلت له اعطيني غير 1,050,000 ريال باش transport باش نمشي ونجي. اي والله 1,050,000. وبديت بولد عمو سبحان الله العظيم يوسف. مشيت هبطت للخزيرات، ركبت في ال car درت direct الخزيرات، مشيت عند المخزن ديك الساعة ما كاين لا اسبانيوليه ولا والو، كنقول لهم no trabajo marcha Marruecos. هما كياخذوك كيشوفوك كيبصموك كيشوفوا ما عندك حتى شي delito حتى شي causa زعما حتى شي العربية حتى شي motif ولا فهمتيني ولا. يعني الناس المغاربة كيغامروا بحياتهم وكيخلصوا الملايين باش يجيو لاوروبا. وانا راجع. وانت راجع. وسبحان الله العظيم وانا راجع فهمت، حيت متيقن في راسي فهمت، حيت ديك البلاصة ما يركب فيها حتى واحد، هذيك تحت الراس الكاميو، هذيك الخوا الكارده الخوا يوطع عليك الكاميو يقتلك اصاحبي. عرفتي شنو يدوز عليك؟ راه تقطع بك الحبل صافي مشي يوطع عليك الكاميو يقتلك. ما كنتيش كتخاف من الموت؟ لا والو يا والله لا، حيت من الصور ديالي انا هكاك كان زعام فهمتي، من الصور ديالي سبحان الله العظيم والله. حيت حتى في العطلات كنخرج كنمشي نسافر ندير هذه باقي صغير فهمتي. المهم ما عليناش. والحسن ولد عمو جابوا لي لطنجه وانا هبطت عند الخزيرات عند المخزن. لا قلت لهم غنمشي للمغرب. المهم باش نبدا نقصر شوية ما نطورش، نقول لهم بغا نمشي للمغرب كيبصموني يشوفوا معايا التحقيق مزيان هكا، ما درت حتى شي motif حتى شي حاجة، كيقول لي سير. كنمشي لل bateau. هما كيركبوا في ال bateau؟ واه كيديوني لل bateau، كيعطيوني البوليسي مغربي. داك يوصل طنجه واخا يشدك البوليسي مغربي يديك سميتو يديك ال commissariat كيديوك المحكمة، عارفينك ما دايرين حتى شي مشكل غير حراق والسلام فهمتي، كيديوك صافي طلق الله يعاون. انت ديما كتقول لهم راه حراق ماشي سير واش غتقول لهم انا هبطت لطنجه باش نجيب واحد تحت الراس الكاميو راه ما يمكنش normal ما تقولهاش فهمتي. المهم هابط فاش كنوصل طنجه وبعض الخطرات في ال bateau بعض الخطرات يخليونا في الكوزينة هكا وبنادم كيسل، ماشي غير انا عاود بلا وقلت انا كنسلت، انا يسلت شي واحد بلا ما نمشيوش لل commissariat نتكرفسو كنسلتو نمشيو نهبطو لتحت نضربو تحت الكاميون نخرجوا لل parking لامبور. المهم كنخرج كنعيط للدري فينك، انا حدا المحطة كنمشي لعندو حتى كنلقاه، كنت كنتي معاه في التليفون حتى كنلقاه صافي كندير القهوة كنقري كنقول ليه شوف ياك يلاه كنت عند سميتو عند ولد عمك، كيقول لي اه، كنقول ليه فين ما دزت انا عند وقلت انا دوز، كيقول لي صافي كون هاني، واش فهمتي؟ كيقول لي كون هاني يلاه كنت عند ولد عمي وما غاديش نثيق فيك، كون هاني انا نثيق فيك انا نتبعك. كنقول لها كي دايرة الضربة كي دايرة الضربة، كنديروا غير الكره هذه تحت الكارده، انت كتطلع وانا كنطلع عند وقلت انا وانت كتطلع، والكاميو كما كتشوفوا واقف في طنجه غيوقف في ال bateau غيوقف عاوتاني في الخزيرات، كيف كيف كيما وقف في طنجه غيوقف في الخزيرات ضروري وكنهبطوا، راه بغا شي غيشد بينا الطريق غيشد الطريق، راه غير بنادم خصو غير يفكر شوية والسلام. الحق دابا ما بقاش داكشي، ماشي كنزعم بنادم باش يديرها ولا كنفتخر بها ولا داكشي، ندمت عليه وخرجت على صحتي في الحبس وكلشي. اي والله وضيعت بزاف الناس في العائلة ديالي ما شفتهمش ماتوا الله يرحمهم، اي والله بزاف الناس الله يرحمهم ماتوا في العائلة ديالي. ما عليناش. هاد السيد الاول درتي مع هاد القضية هادي وصدقات؟ واه دخلتو للمرسى تقريتهم مزيان، قال لك صافي دخلتو للمرسى، ديتو واحد الكاميون ديواني هو هذا، طلعتو تحت الكاميو دخلنا لل bateau، قلت ليه انت فاش دخلتو لل bateau قلت ليه انت شتي شنو قلت لي؟ واه قلت ليه شتي شنو كنعاود لك في طنجه، قلت لك فاش مريحين قلت لك في ال parking غنركبوا وفي ال bateau غيوقف عاوتاني في الخزيرات غيوقف. فاش ركبتو في طنجه ارتاح مع راسو، مشينا حدا ال bateau ارتاح، دخلنا ارتاح. كنتو اسمح لي قطعتك، كنتو كتشوفوا الكلاب كيدوروا وكيقلبوا هذا في جنب ال bateau. واه حيت الكلاب الا كتحرك ينبح، الا ما تحركتيش يعني ما تحركتيش ما هاني، حيت كاين ال chauffeur حدا، كاين ال agresseur، كاين المخزن ما ينبحش، ينبح غير على الدروغه ولا حق حتى بنادم ينبح عليه الا كيتحرك، غير كيتحرك ينبح، حق الا بقيتي هكا ما ينبحش، واخا كاع يطل كاع غير بقى لاصق ما تهضرش ما تغوت ما حتى حاجة هانيه، ما يدير لك والو ما ينبحش. ما عليناش. وكاين عاوتاني شي كلاب كيديروهم على الحراقه عاود، يعني شي كلاب عاوتاني دخلوهم حتى ما نعرف شنو اللي حق ديك الساعات مرخفه الدنيا شوية فهمتي. كان ديك الساعات مرخفه، ديك الساعات مرخفه الدنيا بزاف د الحاجات. في ال bateau واه ركبنا في ال bateau كنقول ليه شتي دابا يوسف انت انا، كيقول لك صافي، كنقول ليه واه كيما ركبتك في طنجه واقف الكاميو راه غيوقف في الخزيرات ضروري باش ياخذ الوراق ديالو وكلشي، كيهبط كنمشيو بحالنا للشارع. وكا كثر كيما وصل الخزيرات ال camion ال bateau كيما وصل الخزيرات. حل الباب، كيخرجوا الكاميونات. قلت لي تهز مع راسك، حيت الشيفور غير كيطلع كنتهزو كنتقادو في الكورده ديالنا. صافي كيخرجنا الكاميون، كيمشي كيدوز عند الكوارديا، عند ال policia nacional، ال policia nacional عند الكوارديا، كيمشي لل parking. ال parking كنهبطو، كنحيد الكره هادي باش ما يعيقش بهم الشيفور، كيلعق بهم. صافي غادي يحضي ديك البلاصه، فهمتي؟ حيت ماشي كتفاهم مع الشيفور باش تعطيه ولا باش، لا، كلشي غير الدكاكه والسلام، دوز ركب والله. دوز الشيفور الدكاكه. كلشي والله. بوليس. كلشي الدكاكه. مرحبا. هبطنا في الخزيرات، حيدت الكره هادي، مشينا للشارع، عيطت في التليفون لحسن ولد عمو، قلت ليه هاك ولد عمك، قلت ليه هاك ولد عمك بس. نهضر معاه واه فرح، غنديروا لاباس صافي ركبوا في هادي. قلت ليه كون هاني، واش فهمتيني؟ قلت ليه كون هاني نجيبو حتى لعندك. هذيك الساعة حافظ المحطه، واخا حافظ المحطة ديك الساعة شوية، راك عارف الاسبانيوليه قليله، خصني ضروري شي مغربي عاود نسولو عافاك، نقول ليه قطع لي هادي انا والدري هادي قطع لي، كنمشيو فحالنا، فهمتي؟ حيت ديك الساعة الصرف كاين 250 الاورو في الجيب كاينه، حيت الدري دار فيا الثقة، حيت ولد بلادو هادي، فهمتي؟ كيدير فيك الثقة، كيقول لك هاك، حيت كتكون في طنجه صافي كيعرف تهابط، خلا الثقة بيناتنا، فهمتي؟ الثقة الحمد لله. وديك داك الدري دار الفلوس مع شحال الناس جاب ليا، وتبع داك الشيء ديال الكازينو، كيخسر الفلوس في الكازينو هنا، تحيدوا له الوراق، دار الكريديات، دار كلشي ولاحو. انا عبد الله قالت انا الحبس، وهو الكازينو، هو مشى للمغرب لاحوه، وانا هنا كيلاحوا فيا كيجيبوا فيا ويلاحوا. واه اي والله. اخي عبد الرحمن، شحال من مرة استعملتي هاد الطريقة هذه تقريبا؟ او بزاف. شحال؟ بزاف الخطرات. عرفتي علاش؟ عطينا واحد العدد. عرفتي علاش؟ حيت من داك الراس الكاميون بديت كنمشي ونجي ونمشي ونجي، واخا كنمشي للخزيرات كنلقى دابا دوك البوليس اللي كنقدم عليهم، حيت ما يمكنش تمشي للخزيرات عند البوليسي. دابا انت policia nacional، ماشي غنجي عندك اليوم غنقول لك انا ما عنديش الخدمة خصني نمشي للمغرب، عاوتاني الغد ليه نجي لك نقول لك انا ما عنديش الخدمة خصني نجي للمغرب، عاوتاني بعد غدا غتعقل عليا، تقول هذا كيدير شي حاجة، كيمشي ويجي كيجيب شي حاجة في البحر كيدير، ما يمكنش. واش فهمتيني ولا لا؟ شي حاجة تما. انا كنمشي كنوقف، انا كنمشي للديوانه كنديرها، كنقول هذا البوليسي ما قدمش عليه راسي، كنمشي كنقدم راسي. الا كندير هيدا كنقول هذا البوليسي قدمت عليه راسي، كندير فوق كنهبط، اما كنخليه حتى يتبدل، ما كنمشي كنضرب في شي كاميون اللي هو داخل ال bateau، كنضرب عاوتاني غير في الروايد، ما كنضربش في الراس بالكورده ولا باش نتمحان ولا، كنضرب غير في الروايد باش يدخل الخزيرات ال bateau، ما كيتقلبش لتحت. الا جا من المغرب عاد كيتقلب من تحت، انا كنركب لهم غير في الروايد. انت ديك الساعات اول واحد حركتيه وجبتيه لهنا، العملية تمت. اول واحد هو. من بعد شنو اللي وقع؟ صافي من بعد كيطلع الثمن، وهذوك اللي كنت عندهم في سان اغوستين كنخدم عندهم في البنادر، قالوا جابوا ولد عم يوسف، صافي حتى حنا عندنا الحراقه، حنا اربعة، كل واحد كيتضرب كيبغيو يعطيونا 5 6، كيطلع الثمن، فهمتي؟ كل واحد كيقول لك السي عبد الرحمن الله يرحم الوالد انا نعطيك 6 المليون، فهمتيني ولا لا؟ انا نعطيك 5، في الاول كطلع من مليون و50 الف ريال، طلعت عندي حتى 6 المليون، حتى 7. وهادشي في بداية 2002 2003، في ديك الوقيته كانت 6 المليون راه ساويه. كانت ساويه، كنساوي بالحق. داكشي صافي، داكشي ندمت عليه انا. يعني كنتي درتي لاباس؟ واه كنت درت لاباس. قلت لك حركت الغرق الناس في المغرب، الغرق الناس حركته، اي والله الغرق وربي شاهد، والناس كيعرفوني، الغرق البشر حركته، ودوزت فلوس صحيحه، دوزت فلوس صحيحه، ودابا حرك ما كاين لا اوراق لا حتى شي حاجة، لا فلوس لا حتى شي حاجة، وليت حرق انا، عاودنا مقدام حرق نيشان. نمشيو شوية بشوية. حيت فلوس الحرام هذوك، فهمتي؟ فلوس الحرام، الحراقه راه فلوس الحرام واقيلا. صحيح. الهجرة كاينه في العالم، الرسول صلى الله عليه وسلم بالحق، وكيدوزوا بالجمال، كيعطيو ذاك الدب باش يدوزوا الديوانات بالحق. دابا باش ما فهمت والو انا بداك الشيء، وحق الله يبارك. لا مازال واش حلال واش حرام، واش بعدا راه ما بقى لي انا حتى شي ريال فاش. خي عبد الرحمن، خاصنا باقي غنوصلوا كما قال الياس لهذا الشيء هذا. ملي بديت.